البنات. يلا رايح عيطلن. يلا صار الأكل، عملت لهم أحلى دولمة. أنا إلي ال iPad، بابا اشتراه إلي. لا بابا اشتراه إلي. لا إلي، لا إلي. اتركيه حقيرة، أنا بورجيكي. يا كلبة، خذي هاي الضربة من عندي، خذي. ليش ضربتيني؟ حرام عليكي. انت اللي بلشتي. لا. يا أولاد تعالوا على الأكل. بابا عم بيصيح لنا، امشي نروح. امشي. يسلم ايديك يا ماما، الاكل كتير بشهي، صح اسلام؟ ايه صح. يا بنات تعرفوا بعد كم يوم شو؟ بعد كم يوم قرب العيد. شو؟ بعد كم يوم العيد؟ مو عم صدق، ما جبنا لا خروف العيد ولا جبنا ثياب العيد وما عزلنا البيت ولا جبنا شجرة العيد وما جبنا حلو العيد وما جهزنا شي العيد. عن كده يا بناتي اليوم هنروح نجيب ملابس العيد وحلو العيد انا وياكم، okay؟ وأنا رايح أجيب زينة العيد وخروف العيد. يا بابا ماما انا كتير بخاف من دم الخروف. ايه خروف العيد، يا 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 يا. يلا يا اسلام رح اخذك معي، بس انتي يلا يا بنتي اشتري شو ما بدك ثياب عيد. تعالي اشوف فستانك اذا حلو. wow بتجنني، شكلك كتير حلو يا بنتي. إيه يا بنتي اشتريت لإلك ولأختك جودي فساتين حلوة. الحمد لله خلصت وجبت حلو العيد، يلا نروح يا بنتي. ياي ماما اشترينا ثياب العيد وحلو العيد. ايه انا كتير مبسوطة. وانا وين كيسي تبع ثياب العيد؟ yes yes كتير حلوين ثياب العيد، انا كتير مبسوطة ومتحمسة للعيد. ايه اسلام شو رايك بس ناخذ حبة صغيرة من الشوكولاتة وما بنكتر، بس حبة؟ okay. yummy الشوكولاتة كتير طيبة، كتير كتير طيبة. صح كتير كتير. شو عم تاكلوا شوكولاتة من ورانا؟ تتعاقبوا كتير على العملة اللي عملتوها. ورح تنحرموا من الشوكولاتات لمدة أسبوع. ماما وبابا؟ يوه ماما هي وبابا، ماما وبابا هي جودي اللي قالت لي هيك اعمل. لا لا كذابة، هي اسلام. انتي لا انتي انتي لا انتي. ربي الله يصبرني، خلص روحوا يلا على النوم.